أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون آمنت بالله صدق الله العظيم سبحان الله الشلا يتوتي محترم المقام واجب الاحترام السلطي علامة مولانا الحافظ القاري محمد هاشم